مروا. ربي. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 14. تدريبات على الشدة والسكون. مروا. ربي. مدت. حقت. خفت. تبت. تخلت. قدمت. والصبح. والشمس. والشفع. بالصبر. والصيف. والليل. والتين. والزيتون. والتين والزيتون. سجيل. سجين. منفكين. فإن الجنة لحب الخير. إذا السماء انشقت. إذا السماء انشقت. إذا السماء انشقت. ما الطارق النجم الثاقب. ما الطارق النجم الثاقب. ما الطارق النجم الثاقب. من شر الوسواس الخناس. من شر الوسواس الخناس. من شر الوسواس الخناس.